بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا وسهلا بحضراتكم في ثاني الحلقات من معيشان حكاية من قلب كل محامي. النهاردة حكايتنا مع الأستاذ رضا سيد الهواري، محامي خبير في القضاء الإداري وأخ وزميل فاضل وعزيز ومن داعمي هذه الفكرة. أهلا وسهلا بحضرتك اهلا أستاذ رضا. بحضرتك يا هشام، نورتنا وفرصه سعيده. ربنا يعزك يا أستاذ رضا. هنبدأ حكايتنا مع الأستاذ رضا. دخلت مجال المحاماة إزاي يا أستاذ رضا؟ وإيه بداياتك أول الطريق كده؟ تمام، ان شاء الله تكون حلقه مميزه. بس انا اسمح لي في الاول ارحب بكام حد كده، فرحب بحضرتك الاول أهلا والاستاذ وسهلا. مازن معانا في التصوير. أهلا وسهلا يا باشا. وطبعا بحيي حضرتك على الفكره، واحنا داعمين لاي فكره طالما الصالح العام الحمد للمحامين لله. بصرف النظر عن اشخاص، احنا الحمد لله. بندعم فكره. اللهم لك الحمد. وعايز احيي طبعا اهل بلدي هواره الاول، عشان الناس منهم هتشوف البرنامج، فانا يا لازم اكون يا ولاي الاول لاهل بلدي. طبعا طبعا انا رسمي. واحترامي طبعا بعد كده وتقديري للمحامين بني مزار المحامين مطين، انا اتعلمت على ما شاء ايديهم، الله. ومحامين المنيا عامة. وتحياتي برضو للزملاء الموظفين في مجال الشرطة ومجال النيابة نفس الكلام. والمحكمة، لأن دول برضو بيساعدونا في شغلنا. فبحيي كل الناس، واحنا طبعا بنحب كل الناس طالما كلنا في المصلحة العامة. ده تمام. مبدئيا. تمام. ثانيا، فكرة ان انا دخلت المحاماة، طبعا انا ليا ظروف خاصة شوية، ان انا كنت موظف اه. في الداخلية، تمام. وطبعا كنت في جسم الشرطة، فكنت في اعمال النبطشيه. فانا طبعا في النبطشيه حضرتك محامي وعارف، بتدخل تتعامل مع امين الشرطه صحيح. والضابط. فكنت بشوف المحامي كده حاجه قبها كده اه. تمام، وانا بالمظهر. بعمل المحضر حاجه محترمه. فبيتعمل محضر معين وبعدين بتتابع معاه، تزي المحضر ده يقول لك ده خد حبس وده خد براءه، فكانت العمليه مشوقه شويه بصراحه. اه. طب انا ساعتها لما انا كانت بدايتي كامين شرطه، طبعا كان المؤهل بتاعي دبلوم. اه. فازاي اوصل ابقى محامي؟ كان لازم بقى يبقى معايا ثانويه عامه وصنف. فخدت الفكره تمام. وخدت المبادره ان انا عايز اغير من نفسي، لازم ابقى ابدا تعليم تاني. فذاكرت ثانويه عامه منازل، ما شاء الله. كنت باخد دروس خصوصيه مع ناس اصغر مني ما كده شاء شويه. الله. طبعا كان في انتقادات بعد ما شاب ودوه كتاب وكده، لكن برضه اه. تخطيت الفكره دي. والحمد لله طلعت من الثانويه العامه ودخلت على ليسانس الحقوق، والحمد لله جبت تقدير جيد كمان. وانا لسه في الشغل، يعني كنت اطلع من تمام. النبطشيه اخد دروس واطلع اوازن ما بين شغل وما بين الدراسه، واحيانا كان الكتاب ملازم ليا. بعد ما خدت الليسانس خدت دبلوم قانون عام، وبعدين دبلوم علوم جنائيه، فخدت الله. ماجستير. وبعد كده الحمد لله سجلت دكتوراه في القانون الجنائي ما طبعا، شاء لكن لسه الله. ما ناقشتش. ما شاء فدي الله. كانت البدايات. كنت حابب المحاماه. بعد ما كملت فتره معينه في الشغل، فقدمت استقالتي من الوظيفه، وده كان طبعا اخطر قرار الواحد ممكن ياخده، اكيد. ودي طبعا ممكن تبقى رساله لاي حد ممكن تبدا من جديد، بس المهم تبقى حابب المجال. اه. فانا طبعا فكرت في فكره الاستقاله، وطبعا كان في زملاء كتير، هتروح فين ده مرتب ثابت كل شهر. فخدت القرار وقدمت الاستقاله وتم الموافقه عليها من جهه عمل، وبدات اسجل في نقابه المحامين. فطبعا كان في ناس تقول لي طب انت هتروح فين وسط محامي؟ ده فيجي 100,000 محامي، اه. وهتروح فين ودين؟ فبرضه كملت في طريقي، انه كنت حابب المحاماه. اه. فطالما حبيت شيء هتبدا اكمل فيه. فيه. وطبعا بشكر اول مكتب استوعبني، طبعا مكتب الاستاذ احمد مغربي ايوب، ده حبيبنا. استاذي طبعا حبيبنا ليه استاذ احمد. جميل ما اقدرش انساه طول حياتي. والفريق العمل اللي كان متواجد في المكتب وقت الاستاذ احمد ابو الرجال والاستاذ رضا العباد والاستاذ احمد حبايبنا شحاته. كلهم. اه. فانا اتعلمت على ايديهم بصراحه، وما كانش فيه بخل عني باي معلومه. خدت فتره سنه تدريب، وبعدين بدات شويه بشويه بدات الناس تعرف رضا الهواري. بدات في البلد، وبعدين 3 ايام هنا و3 ايام هنا. واستاذنت طبعا من الاستاذ ان انا خلاص افتح مكتب، وبدات الفكره الحمد لله، وبدات اطور من نفسي في الجنائي شويه، في المدني شويه، في الاداري شويه، لحد ما ربنا ييسر الحمد لله، وبقيت متخصص في القضاء الاداري قدر ده الامكان، الطريق. والحمد لله دي الطريق كان الخطوه طويل الاولى. ما شاء الله يا استاذ رضا. الحمد لله رب ما شاء العالمين. الله تخصصنا في القضاء الاداري. التخصص الاكبر في القضاء، لكن برضو اه. المكتب عندي ما زال فيه برضو اقسام، فيه في الجنائي وفيه في المدني اه. وفيه في الاسر. لكن طبعا اكثر قضايا انا القضاء متداولها الاداري. القضاء الاداري، خاصه قضايا الشرطه، اه. سواء معاشات او الغاء انهاء قرار خدمه، اذا كان في فصل تعسفي او كده، واذا كان في مده خدمه طويله بنجيب لهم معاشات، والحمد لله الامور متيسره. وكان من ضمن الاسئله معانا يا استاذ رضا، هو القضاء الاداري انا بلجأ له امتى او بروح له امتى؟ طبعا فكره القضاء الاداري عشان برضه كثقافه عامه لجمهور الناس، طبعا بسم الله ما شاء الله عندك نسبه ربنا المشاهده يعزك يا عاليه. رب. وبالنسبه للشباب المحامين، فان القضاء الاداري يختلف عن القضاء المدني والقضاء الجنائي. طبعا القضاء الاداري طبعا بالنسبه لتقسيمه في محكمه اداريه ومحكمه قضاء اداري واداريه عليا وفي محكمه تاديبيه. لكن انا اللي يهمني هنا كمعلومه ان انا بقول ان القضاء الاداري بينظم امور الموظف، تمام. الموظف في الدوله، مش اه. القطاع الخاص. القطاع الخاص ليه القطاع قضاء تاني، العام. القضايا العماليه. اه.
فانت اي موظف في الدوله النهارده خاضع لقانون الخدمه المدنيه او خاضع لاي قانون بينظم اموره، طالما موظف عام في الدوله وصدر قرار سواء بانهاء خدمته او وقوع عليه جزء تأديب، فده المختص به القضاء الاداري. لكن طبعا القضاء الاداري دي ميزه انه يعني القانون الاداري قانون غير مقنن حتى الان، يعني غير الكود المدني والجنائي ماده واحد بنقول كذا ماده، لا القضاء المواد الاداري الثابته حتى يعني. الان غير مم. مقنن. حتى قانون الاجراءات، يعني مثلا في الاجراءات الجنائيه في قانون الاجراءات الجنائيه غير قانون العقوبات، اه. وفي المدني في قانون مرافعات مرافعات. بينظم. في القضاء مجلس الدوله في قانون مجلس الدوله بينظم امور معينه، لكن في المفروض كان في قضاء الاداري الاجراءات ما صدرش حتى الان، فبيرجع في حاله عدم وجود نص بنرجع لقانون المرافعات. تمام. لكن القضاء الاداري برضه في حته شكليه شويه لازم نخلي بالنا منها، سواء محامي زميل مبتدئ. طبعا زمايلنا الكبار دول اساتذتنا بنتعلم منهم، اكيد. الكلام مش موجه ليهم خالص، واحنا احنا بنتعلم خدمتنا منهم. لشباب المحامين. آه. فاحنا بنخاطب الشباب المحامين اللي لسه مبتدئ وناوي يخش في سكه القضاء الاداري، عشان لما حد مواطن عادي يساله تبقى المعلومه الحد الادنى من المعلومه موجود. موجود. وطبعا يبحث، وطبعا الكتب ما فيش حاجه بره الكتب، وما نستغناش عن اساتذتنا الكبار في المجال، لازم، لان العلم لازم عن طريق اساتذتنا بيتبادل المعلومات. فهنا حضرتك القضاء الاداري فيه شكل شويه، يعني اي موظف النهارده في الدوله صدر ليه قرار فصل لابد من التظلم منه، لازم تمام. هنا بقى حكمني بمواعيد، لازم اتظلم خلال 60 يوم من صدور القرار للجهه اللي اصدرت القرار، و60 يوم تاني بلجا لحاجه اسمها لجان فض المنازعات. ما ينفعش ارفع الدعوه مباشر الا لو طبعا في حاجه اسمها شق مستعجل، بس دي مش هنتطرق ليها عشان دي فنيات. لكن انا مبدئيا انا موظف النهارده عشان ما اجيش اتصدم ان انا جالي قرار فصل واقعد زعلان في البيت وافكر بعد 3 4 شهور اروح لمحامي. ده لازم فانت في بدايتها في اول ما بدايتها قرار حضرتك على كان طول. اي موظف النهارده خاضع لقانون الخدمه المدنيه او موظف في الدوله صدر ليه قرار انهاء خدمه، تلجا لمحامي معروف عشان خلال 60 يوم يكون خد لك الاجراءات عشان مواعيد. عشان تحفظ حقك بالظبط. في العوده للعمل، او اذا كان هياخد اجراءات القانونيه. يعني هي النصيحه ان انا لو اخذت القرار خلال 60 يوم لازم اروح اكون للمحامي. عنده محامي، ما استناش كمان ال 60 يوم، يعني تمام. من تاني يوم ثالث يوم الجا لمحامي متخصص في القضاء الاداري. واي زميل برضه لو مش متخصص، عشان لما يجي لك حد مقرب ليك او بلديتك ما تقولوش لسه بدري وبراحتك، ولا تبقى عارف ان في 60 حكمنا يوم المواعيد بالظبط. القانونيه. لان بعد ال 60 يوم حضرتك هترفع الدعوه وكنت تيجي في الاخر تفاجئ بعدم قبول الدعوه لو رفعها بعد الميعاد، فكده شكرا في حق الراجل ضاع. بالظبط. طب ايه تاني في القضاء الاداري يعني ممكن نلجا له؟ يعني هو حضرتك بالنسبه طبعا القضاء الاداري فيه اهم دعوتين، فيه حاجه اسمها دعوه الالغاء ودعوه التعويض. تمام. وفي دعوه الاستحقاقات، لكن اهمهم على الاطلاق اللي هي دعوه الالغاء. تمام. لان دعوه الالغاء النهارده حضرتك لما موظف بيتصل فانت حكمت عليه بالاعدام، النهارده راجل تمام. عنده دخل وموظف في الباشا راح والباشا جه وليه وضعه واصله واعتباره، فالنهارده يجي في يوم وليله يقول له انت مفصول من شغلك. وكمان لو احنا مناطق ريفيه يقول لك ده اختلس ده ارتشى ده اللي هو الفصل التعسفي ولا اي قرار فصل؟ لا هو حضرتك لان برضو قانون مجلس الدوله مثلا في شغالين في الشرطه ليهم قانون خاص شغالين في الجامعات ليهم قانون خاص بينظمهم. تمام. القانون الخدمه المدنيه بينظم باقي شرائح المجتمع. طبعا هو العامل نفسه او الموظف محمي، يعني برضه في القضاء الاداري ده اسمه قضاء المشروعيه. تمام. لذلك يعني مهما تكون السلطه الاداريه عندك متعسفه وفصلتك، لا قرار القضاء الاداري بيرجعك. تمام. لان برضه يعني السلطه المطلقه مفسده مطلقه، فالنهارده القضاء الاداري يعني ما زال وسيظل قضاء المشروعيه. لان حتى انهاء الخدمه منصوص عليها في القانون. الماده يعني مثلا في قانون الخدمه المدنيه الانقطاع عن العمل، مجاوزه حدود كذا، يعني واخدين على سبيل الحصر مواد انهاء الخدمه. ما ينفعش هو كرئيسك في العمل يجيب لك حاجه غير دول. وكمان في فصل، يعني هم فصل ثاني بالمجالس التاديب، فدي برضه درجه ثانيه حمايه للموظف ان انا بحيله المجلس التاديب، ومجلس التاديب ده يعادل برضه المحكمه. ده متشعب القضاء الاداري، متشعب وجميل ولذيذ، لكن برضه الفكره العامه بتاعته ان انا بيحكمني مواعيد وبيحكمني شكل وبتحكمني الدرجه الوظيفيه. تمام. يعني مثلا في المحكمه الاداريه دي الدرجه الادنى من الدرجه الثالثه الوظيفيه والتحت. القضاء الاداري من الدرجه الثانيه والدرجه الاولى فما فوق. وبعدين لما برضه حتى طرق الطعن زي ما عندنا في المدني استئناف ونقض، عندنا برضه في القضاء الاداري دايما التقاضي على درجتين، يعني دي حتى المشرع يعني عشان ربما قاضي اول درجه اغفل حاجه او ان انت ما عرفتش تقدم دفوع في اول درجه بتنتبه فيها في ثاني درجه. فمحكمه اول درجه اللي هي المحكمه الاداريه بيتم الطعن عليها جنب محكمه القضاء الاداري بهيئه اسمها هيئه استئنافيه.
تمام. فهنا دي الدرجه الثانيه. محكمه القضاء الاداري لما يكون موظف درجته اعلى والطعن عليها بيكون امام الاداريه العليا. لكن هنا خلاص ما فيش تاني لح فيه، بس ده الاصل. في استثناء ده للزملاء بقى اللي هم هيبقوا متعمقين معانا شويه، بحيث واحد يقول لك خلاص ما انا طعنت والطعن اترفض. ايوه الطعن اترفض، انا ماليش اطعن تاني. لكن بالنسبه لحكم المحكمه الاداريه لو اترفض من الهيئه الاستئنافيه، في واحد فقط لا غير هو ليه حق الطعن، رئيس هيئه المفوضين، بس برضه خلال 60 يوم. تمام. اذا كان ذوي الشأن هيتقدموا ليه بطلب، او لو هي هيئه المفوضين رجعت الحكم. لان برضه القضاء الاداري بيحكمنا في حاجه اسمها مبادئ مستقره. وطالما في مبدا مستقر في القضاء الاداري، زي يعني في النظام اللي بره، النظام الانجلو امريكي والنظام اللاتيني. يعني النظام الاول في حاجه اسمها السوابق القضائيه. يعني ايه السوابق القضائيه؟ السوابق القضائيه يعني القضاء مستقر، الحاجه دي بيتحكم فيها بكذا. تمام. احنا طبعا في مصر بنتبع النظام اللاتيني، ما زالت السوابق القضائيه على استحياء. يعني حتى تلاحظ حضرتك احيانا بقول اتجاه المحكمه ايه؟ اتجاه القضاء الدايره. الاداري المفروض الاتجاه ده. يعني حتى في موسوعه القضاء الاداري معايا هنا الدكتور الله يرحمه مستشار محمد ماهر ابو العليم، عامل موسوعه قيمه بسم الله ما شاء الله، اتكلم عن الحته دي. بيتكلم حتى سماها تحت عنوان كده الامن القانوني. يعني ايه الامن القانوني؟ يعني انا كموظف ببقى عارف لو انا عملت الخطوه دي القضاء فيها ايه، عشان يبقى انا قبل ما يعني مثلا عايز استقيل، طب لو استقلت التوابع بتاعتها ليا معاش ولا ماليش معاش، ولا عشان تبقى عارف حضرتك اتجاه المحاكم ايه. لكن ما زلنا في مصر ما بناخدش بالاتجاه الثابت ده على اساس مصدر من مصادر القضاء. لكن نتمنى المشرع ياخد منها عشان حتى يبقى العمليه مستقره، حضرتك كموظف في مكان عارف لما هتاخد الخطوه دي يعني في امن واستقرار. يعني بالبلدي عارف اللي ليك وعارف اللي عليك، وعارف يعني القانون منظم امورك ايه. فمش هتلاقي يقول لك لا ده القاضي ده اعطاني حقيه والقاضي ده اعطاني رفض، رغم ان احنا ظروفنا واحده. تمام. فدي بتهدر مبدا اسمه مبدا المساواه. تمام. ومبدا المساواه ده طبعا مبدا مستقر ودستوري. ازاي احنا نبقى في مركز قانوني واحد وحضرتك تاخد حق من محكمه معينه وتيجي محكمه ثانيه ما تديهوليش. لذلك القضاء الاداري في دايره كده اسمها دايره توحيد المبادئ. بمعنى ان مثلا الدائره العليا فيها كذا دايره الحريات، دايره الافراد، دايره كذا كذا كذا. فحضرتك النهارده لما تيجي دايره بتحط حكم ده اسمه مبدا. لما تيجي دايره ثانيه عايزه تغير المبدا ده بتحيل لدايره توحيد المبادئ. ودايره توحيد المبادئ مكونه من عدد من القضاه كبير. وبيشوفوا كل الاتجاه الاول اسبابه ايه، والاتجاه اللي هي المحكمه الثانيه عايزه. يعني ما انت النهارده معلش الظروف متغيره. ايوه. النص ثابت لكن الظروف متغيره. فاحيانا بيجي افتراض ما كانش في اعتقاد المشرع لما حط النص. تمام. فبتيجي الدايره شايفه ان الاتجاه ده خلاص جدم وعايزين نعدل عن اتجاه افضل. فبيحل دايره توحيد المبادئ. فدايره توحيد المبادئ هي اللي بتقر بقى هل نقر الاتجاه السائد ده ولا نعدل عنه، اسم العدول عن المبنى. تمام. ودي ماده مستقر. يعني مثلا هدي لحضرتك مثال في القضاء الاداري في اللجوء لجان فض المنازعات. كان الاتجاه القديم بيقول لك ان انت مش لازم تلجا لفض المنازعات قبل ايداع الدعوه. ممكن تستمر في الدعوه لكن قبل الحجز الدعوه للحكم تلجا للجان فض المنازعات. دايره توحيد المبادئ في شهر 12 23 اللي فات، وانا يمكن كنت نزلها على الصفحه وبعت لحضرتك نزلتها على الصفحه بتاع الزملاء. عدلت عن الاتجاه ده وقالت لا ان اللجوء للجان فض المنازعات وجوبي قبل ايداع الدعوه. يعني ما انا رايح القضاء الاداري كده اكون رحت للجان فض المنازعات وجبت الرفض. ايوه. طبعا هي غالبا رفض، لان لو اعطتها حقيه خلاص مش هلجا لكن انا بنصح كل زميل ان قبل ما تودع الدعوه بتعمل لجان فض المنازعات. طبعا في استثناء عليها لو انا هعمل شق مستعجل، في حاجه اسمها شق مستعجل مش ما فيش وجوبي فيها لجوء لجان فض المنازعات. فدي فكره عامه كده عن القضاء الاداري وطلع متشعب. القضاء الاداري ممتع. بس مش كتير بيشتغل قضاء اداري في المحاماه برضه. لا والله يا استاذ هشام كل مكان ليه، بس طبعا ممكن زمايلنا في القضاء الاداري مش منتشرين شويه. لكن هنا المنظر عندنا اعلام بسم الله ما شاء الله بنتعلم على ايديهم. يعني مش عايز اذكر اسماء عشان ما اظلمش ما ننساش حد. لكن اساتذتنا وبنلجا ليهم وبنسالهم. لكن القضاء الاداري يعني ما فيش النهارده بيت يخلو من موظف. اكيد. سواء موظف في وزاره الداخليه، سواء موظف في وحده في المحليات، سواء موظف في التربيه والتعليم، سواء موظف في الجامعات، سواء موظف في هيئه معينه. لكن في حته برضه هنا عايزين نوضحها. لو انا خاضع مثلا لقانون السلطه القضائيه فانا ليا قانون بينظمني. لو انا خاضع للشرطه في قانون بينظمني.
في زميل تاني خاضع شغال في الجامعه ليه قانون الجامعات، في زميل تاني شغال في الوحده المحليه ليه قانون الخدمه ده يعتبر المدنيه. كده كل وزاره ليها قانون كده كله مش يحكمها كل تقريبا. الوزارات، في وزارات معينه اه الموظف اللي في الوزاره المعينه دي ليه قانون خاص. فاحنا عندنا مبدا مستقر سواء في القضاء الاداري او القسم، والقانون الخاص يقيد القانون العام. تمام فانا لو انا كموظف ليا بند بينظمني ونص بينظمني في القانون بتاعي اتحاكم بيه او اخد حق بيه، ما ارجعش للشريعه العامه اللي هي الخدمه المدنيه، دي تعتبر الشريعه العامه في القضاء الاداري ده اللي بتحكم كلام. حياه الموظف من ساعه ما يتعين لحد ما يتوكل على الله، سواء بالسن القانوني او لا بتحكم قدر الله الوفاه. يعني محددين الموظف ليه ايه وعليه ايه كل وانت حقوقه ماشي وواجباته، كله ما النهارده كل في حق القوانين يقابله الخاصه. واجب. تمام انت تمام. النهارده لو اهملت في عملك، برضه في حاجه في القضاء الاداري تاني، التاديبيه دي بعد ما الموظف لو في يعني مخالفات جسيمه بيتحال فيها للنيابه الاداريه. تمام النيابه الاداريه زي النيابه العامه عندنا بتحل اه محكمه الجنح او محكمه الجنح، هنا برضه النيابه الاداريه بتحقق مع الموظف، بس طبعا مش مع المخالفات الصغيره، من ايوه درجه مع مدير المخالفات عام والدرجه الكبيره. الاولى وفما فوق وحسب نوع المخالفه. تمام لو لقت ان في مخالفه بتحل المحكمه التاديبيه، وهي اللي بتمثل يعتبر هي الخصم زي النيابه العامه، الخصم في الدعوه الجنائيه. النيابه الاداريه النهارده بتوقع جزاءات كبيره وبتحل ايوه المحكمه ايوه التاديبيه، فعلا ايوه. لان برضه النهارده معلش المصلحه العامه تقتضي يعني لازم يكون في زجر اي موظف فاسد او مش ملتزم في طبعا عمله، لازم زي يكون ما احنا بنطلب الردع بمكافاه كبير. الموظف المحترم. تمام لازم برضه الموظف اللي هو غير كفء للوظيفه بتاعته او مهمل لازم برضه يلاقي عقوبات رادعه عليه. كلام ممتاز. طيب استاذ رضا لو رجعنا لورا تاني هنشتغل تاني في المحاماه، هنختار محاماه تاني. طبعا انا طبعا بقابل طبعا. زمايلي دلوقتي ده اللي حب كانوا ده. بيقولوا لي يا ابني ما تستقيلش الوظيفه بتاع النهارده، بيقولوا لي يا ريتني ابقى زيك، لكن انا يا كنت واخد الله. انا بحب المحاماه. اه ما انت مشيت فيها فهو الطريق فيها الطريق يعني في الطويل. كام مصطلح كده، يعني عايز اي مكان، عايز انا لو بقيت عامل نظافه في شارع، الشارع بتاعي يبقى انضف شارع. اه انا كنت في الشغل بتاعي من زمايلي الكويسين، بحب شغلي. اه لقيت في شغل جديد عايز ابدع فيه وعايز انجز فيه، لازم اثبت وجودي ما فيه. بتشتغلش لكن الا مبني الحاجه اللي على بتحبها يعني. لازم اكون حابب الحاجه. دي نصيحه ايوه نوجهها لازم، لو للناس. انت في المكان مش مرتاح دور على بديل، تمام بس بديل تكون بتحبه، بالظبط كده. بتحبه وهتبدع فيه. لازم اكون بحب الشغلانه بتاعتي عشان ابدا فيها، دي نصيحه مهمه. طيب استاذنا لو انا محامي شاب وجاي لك هتنصحني ان انا اشتغل في القضاء الاداري؟ طبعا القضاء الاداري ممتع، بس هو الزميل اللي جاي طبعا كالبدايات لازم اه ياخد شق في الجنائي وشق في المدني وشق في الاسره وشق. هتنصحني بايه في الاخر برضو بعد ما اشتغلت في انا الجنائي مبدئيا والمدني النصيحه الاولى ان اه الواحد يتقي الله، تمام. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه ويرزقه من من حيث حيث لا لا يحتسب، يحتسب. لان اه الرزق صدق الله. مكتوب جاي جاي، يعني ما اكيد. تزعلش قضيه مشيت او موكل ما اتفقتش معاه مش نصيبك. مم. لكن ما تكذبش، يبقى في تمام. صدق، يبقى امين في عملك، لان في تراقب ربنا قبل سبحانه كل شيء. وتعالى سبحانه وتعالى. وابقى امين مع الموكل في المعلومه، القضيه دي خلاص فيها نسبه 50% 50، ما ودوش وعد يعني زي ما سيدنا بيقول لك ما توعدش النتيجه، انا مطالب ايوه ببذل عنايه. بالظبط. لكن احيانا برضه الموكل بيبقى عايز يطمن، فانت بتقول له قضيتك 50 50 70، لازم تحط حتى لو 1% لا قدر للخساره الله لا قدر الله. تمام وبعدين برضه انت لو خسرت اول درجه ما هي زي المباراه، في شوط اول وفي شوط ثاني، بالظبط ياما كده. قضايا كسبناها في اول درجه وخسرناها وخسرناه في ثاني والعكس درجه، صحيح. والعكس كلام خسرنا اول درجه وكسبنا ثاني درجه. كلام مظبوط. لان برضه حضرتك النهارده القاضي ما هو انسان، ممكن جهه تقدير القاضي للحته دي غير تقديره في المستئناف. تمام ودايما الدوائر بتاع الدرجه الثانيه بتبقى برضه اكثر علما واكثر حكمه اكيد واكثر خبره من اول اكيد درجه، طبعا طبعا. وجايز انا فاتني مستند او فاتني حاجه في اول درجه بتلافى ده في ثاني درجه. نتداركه فعلا. فالزميل اللي حابب القضاء الاداري لازم يكون ميال للقضاء الاداري، حب يعني لازم يبدا بحب يكون مختار. عايز يبدع فيه مش هيأدي اه الغرض وخلاص. وبعدين اه لازم يبقى تفكيره بره الصندوق، ما يبقاش نمطي. اه يعني ما يبقاش مثلا يقول للزملاء الدعوه دي جاتني بتعملوا فيها ايه، لا ابحث الاول وما تمام تديش الموكل رد وهو قاعد. لو المعلومه عندك ماشي، مش معلومة، ادي نفسك فرصه اسبوع، ابحث، هات كتاب اقرا فيه وبعدين اسال. يعني حتى انا لما اجي اسال زميل اكبر مني، بس لازم يكون عندي معلومه عشان النهارده ما لازم ترهقش زميلك يحس ان انت عايز المعلومه على الجاهز. بالظبط. ابحث وشوف اخر اتجاهات الاحكام الاداريه العليا ايه، واخر احكام المستقر عليها ايه، وهل في القانون اللي بينظم ده تم استحداثه، هل على ما هو، هل كلام حصل عليه ممتاز. تجديد من مجلس النواب، عشان اناقش زميلي وانا عندي معلومه. مش هقول له حضرتك الموكل جاي لي كذا اعمل ايه، لا، انت قول له انا بحثت في الموضوع لقيت كذا ولقيت كذا، راي حضرتك ايه، يا اما هيأيد فكره منهم يا اما تمام هيديك فكره جديده
او يكون هو مر بتجربه شخصيه في الدعوه دي، هيديك النصايح بتاعته عشان ما تقعش في نفس الاخطاء كلام اللي وقع ممتاز، فيها كلام الزمن. ممتاز، كلام ممتاز يا استاذ رضا، ما شاء الله عليك، ربنا يزيدك من حبيبي علم بس يا رب. عشان ده احنا بس يعني ربنا يزيدك يا رب. الهدف العام ان احنا ثقافه قانونيه طبعا لغير، حتى غير القانوني اللي طبعا بيتابع الصفحه طبعا. يبقى عنده خلفيه قانونيه. بالظبط اه. طيب لو انا محامي شاب هتنصحني بالمظهر الاول ولا القانون الاول؟ والله لو حضرتك اي يعني لا وانا نازل المحكمه جديد، لسه مفيش نازل اول ايامي. لو دخلوا على اليوتيوب على موقع النقابه اساتذتنا كلهم اتكلموا على المظهر نمر واحد، لان طبعا يعني تكلم حتى اراك دي اراك الاول وبعدين تكلم. العين بتشوف. يعني انا مثلا وانا داخل مركز الشرطه بدلتي مش هيقول لي يا استاذ بطاقتك فين ولا رايح طبعا تعمل ايه، فمعروف محامي. اه. واحيانا بتبقى داخل كمان في اماكن اسانسيرات مخصصه للسين، واحيانا يفتح لك يفكرك حد من الجهات القضائيه. ايوه ايوه فانت تحصل. المظهر العام، لكن ما يبقاش المظهر بدون جوهر، يعني مرتبط المظهر بالعلم بالادب ما هو العلم بالسلوك. هيجي بعدين، ما انا اه هتعلم، انما انا في بدايتي لازم اهتم بالمظهر. هو الاهتمام بالمظهر سلاح ذو حدين، يعني انا اه برضو ما بلاغش، يعني حتى لو امكانياتي بسيطه ممكن بدله بمبلغ بسيط بس تبقى نظيفه وكرافتة ومحترمه. طبعا. مش لازم يعني ابالغ واستلف، ولا حاجه بسيطه كده معقوله توحي ان انا اللي جاي ده محامي. يعني حضرتك من ضمن الناس اللي رافضه حضور الجلسات بدون بدل، اه طبعا، نفس لا لا المبدأ لا برضو حضرتك انا يعني. النهارده لما اروح مستشفى واشوف طبيب مش لابس البلطو مم. الابيض او داخل العمليات بلبس العمليات، بس الموضوع ده ما بيزعل انت ناس مننا كتير، يعني موضوع لا لا البدل هو والكلام ممكن ده في يعني. ظروف خاصه الزملاء مثلا بتيجي من مناطق بعيده او بس طبعا، لكن تمام. الاصل ان انا ابقى بالبدله بتاعتي. المظهر ده مم. الاساس، وبعدين اتعلم القانون. صحيح. شايف ان المحامي المتدرب في الاول لازم يختار الاستاذ بعنايه. اكيد طبعا هو بيبقى عنده طبعا موضوع التدريب في الاول ده يعني فيه كذا مشكله. اولا في بعض الخريجين بيدور على العائد المادي الاول وده خطا. تمام. يعني اول ما يكلم زميله يقول له هتديني كام، النهارده برضو المعلومه لا سؤال تصدق. غلط. غلط خالص. سؤال غلط. انت انزل مع اي زميل وشوف، لو انت ميال جنائي اسال على مين في الجنايه كويس، وبعدين كل الزملاء بيبقى لهم يعني زمايل متدربين في ايوه اماكن، ايوه بيبقى يعني كل مكتب مدرسه مختلفه. اكيد. في زميل بيدي معلومه، في زميل بيدي فلوس ما يديكش معلومه، اه وفي كده وفي كده وفي، بس ايوه انت ابحث ما تستناش لما الاستاذ يديك. انت بتمسك الملف ابحث وقول القضيه دي انت بتعمل، طب النهارده هنحضر نقول ايه، طب لو انا مكان الخصم اقول ايه، لو انا مكان الطرف الاخر، طب لو الرد اتوقع ردود، لو رد ايوه قال كذا ايوه. اعمل كذا. لان بنشوف طبعا بعض المحامين الشباب بتحضر ورا الاساتذه، يعني مش عارفين احنا بنتكلم في ما ايه هو في اصلا. بعض القضايا ما ينفعش يسيب متدرب يخلصها عشان بتبقى ذو اهميه خاصه وجاي اه يتربى فيها لا بنفسه. مش يعني اقصد ان احنا نتكلم، ان انا اعرف، ان انا ما هو افهم دي هتحكي السيشن في دي برضه ايه. مش هيتكلم فيها في المحكمه، هيتكلم فيها في في المكتب في المكتب، انا الفتره بتكلم في المسائيه، المكتب لكن في اه. النهار كله يطلع حاجه لا لا انا رقم بتكلم في موتر. المكتب بالليل. لكن انت عليك دور برضه بكره هنعمل تسال، لو ايه. حسيت ان المكتب مش عاطيك معلومه سيبه وشوف غيره، يعني برضه اصل ده يعني مش اختيار الزامي الاستاذ عليه، بعنايه لكن امشي بيفرق. بادب برضه. اكيد. لازم نحترم استاذنا اللي اتعلمنا عنده. ده انا درسته كده خلاص، اه معلش انا استاذ حضرتك هشوف مكتب تاني خلاص اتفضل. ولكن نتفق ان اختيار الاستاذ ايوه من طبعا ليه دور مهم. طبعا طبعا طبعا. يمكن انت حضرتك ذكرت لنا الاستاذ احمد مغربي انا كان ما من اتدربتش غير عند الاستاذ احمد، وهو برضه ان انا الاستاذ راجل احمد كان جاي حبيبنا من يعني. وظيفه وسني داخل على 40 سنه، ما شاء فكان الله صعب شباب حد شباب الزرار. يتقبلك. لا لسه شباب لكن برضه هو الزرار. لقيت الباب مفتوح والراجل استقبلني وعلمني، ما اقدرش انكر ده. ما شاء والزملاء الله. اللي في المكتب السعاده عبد الرجال برضه، والاستاذ احمد شحاته والسعادات ما شاء العلوي. الله بيشكر الكل الزرار ده، ما شاء الله عليه عشان ما ما شاء انكرش الله. اعتراضهم ما علينا شاء الله بصراحه، عليك. يعني دي نقطه فارقه في حياتي. يعني انا مثلا لو لقيت في المكتب صدني من الاول كان ممكن تحصل لي تتنشن من المحاماه اصلا، وبعد بالظبط. التعب اللي انا تعبته ده صحيح، كله فاسست معاهم في الجنايه الحمد صح، لله. وبعدين بدات برضه اسال الزملاء. احنا برضه والبحث والقانون. عندنا عمالقه بنمازار بسم الله طبعا ما شاء الله، طبعا. يعني في مراجع في من المحكمه زمان من الاستاذ زمان. مصطفى الملاحظ موجود يوميا طبعا بسم الله ما شاء الله، مرجع كبير طبعا لينا. طبعا. والزملاء الثاني عشان ما اذكرش حد وحد يزعل بصراحه، والزملاء في مطاي على فكره، لان انا بتردد ما بين مطاي ونمازار، في ايوه زملاء في حبايبنا مطاي في بسم الله مطاي، ما شاء الله يعتبر محكمه على واحده قدر يعني. عالي من العلم، ما لكن شاء الله. انكش الاستاذ. اسال. بالظبط، اه يعني هو هو مش يا هيديك. انا بيبقى معايا معلومه ومتردد ابدا الدعوه ازاي، بسال زميلي الاستاذ هشام عارفه وشاطر في الحته دي، ايه اه رايك في الموضوع ده، ولحد دلوقتي ولحد بكره احنا زمايلنا وهنفضل نسال نتعلم. كل يوم بالظبط. طبعا، المحاماه وبعدين مهنه ابحث السؤال. في الكتاب، يعني النهارده برضو ان وسيله النت اصبح الدنيا زمان ما اتطورت كانتش متاحه طبعا، للاساتذه الكبار، في فانت سهوله عندك دلوقتي طبعا. بس نظم وقتي بدل ما مقضيها فيس مثلا او مواقع التواصل صحيح. التسليه، لا في ممكن تدخل على موقع اي جامعه او موقع معين تحميل وابدا كتب البحث بي دي اف بتاعي تمام. لو انت بتذاكر في موضوع، او على يوتيوب موقع النقابه برضو منزله
وحضرات نزل احكام محكمه نقض فعلا، حاجه بشوف بسم الله ما شاء الله. وبرضه احنا في جميل. مواقع تاني لو انت حضرتك عايز تشتري، يعني انا مشترك في موقع اسمه موقع المطابع الاماريه، بنصح كل زمايلي يشتركوا، ده اشتراكه 200 جنيه للمحامي يعني كلام في فاضي. السنه، بينزل لك يوميا الجريده الرسميه ومواقع واحكام الاداريه المهمه ايوه واحكام ايوه محكمه فعلا. النقد ودائره توحيد المبادئ، حاجه محترمه خالص. كلام جميل. بقى اللي عايز يبحث عن المعلومه هيوصل له. هيبحث واستحاله انا لحد النهارده بصراحه دي 5 سنين في المحاماه ما سالتش زميل عن معلومه وقال لي او يعني ما حسيتش انه باخل عني بيها لا او احنا الحمد بخيل. لله، لا احنا مش بندخل على بعض. بس يلاقيك انت ايه، عندك في الحد الادنى من المعلومه مش اللي وعايز هو تعرف ابيض. بالظبط. لكن ما تجيش برضه تقول لي في كذا اعمل ايه، طب انت وصلت لغايه فين؟ كلام ممتاز، كلام ممتاز. صح. المحاماه رساله ولا عمل؟ هي عمل الموضوع عادي ده يعني ناس ولا تكمل، رساله؟ لا هو مش، اه لو وظيفه عاديه انا كنت موظف في مكان بأدي اه عمل المقابل، لكن هي فيها جزء رساله وفيها جزء برضه بمقابل مادي، ما احنا برضه مش عشان نبقى ما هو صادقين اي مع عمل نفسنا. لازم يكون مقابل مادي، ولكن لكن انت الرساله في لازم تبقى الاول. مؤمن بالقضيه اه اللي معاك. يعني تمام. انا لو شايف الحد اللي معايا ده قضيه انا مش مقتنع ببراءته ما بقبلهاش، او لو عايز ملوش حد في الطلب بتاعه ما بقبلهاش. اذا انت لازم ننصر الحق، بتبحث وفي الاخر الاول. لازم ينتصر الحق. طبعا سبحان العمر من عند الباطل الله ما سبحانه ينتصر. وتعالى، سبحانه وتعالى. يعني المحاماه رساله قبل ان تكون طبعا. عمل. ده كلام ممتاز يا أستاذ رضا. طيب ايه افكار سيادتك للنهوض بالمحاماه مثلا، بشباب المحامين؟ والله شباب المحامين لان النهارده احنا الخدمه يعني المقدمه اساسا في الاساس هي لشباب تمام، ما المحامين. احنا بنديهم النصيحه، العلم والقراءه والبحث. العلم والقراءه العلم والبحث. والقراءه والبحث. تمام تمام يعني انا في 3 كلمات كده، علم وعمل تبقى علم. انت عايز تبقى تمام. علم في المجال بتاعك يبقى عليك بالعلم والعمل. علم يبحث في الكتب ويبحث على الانترنت ويسال زمايله. دي المعادله. معادله. المعادله لكن للنجاح في العمل. بالظبط. تمام. لكن النهارده يعني ان الله لا يضيع اجر من احسن سبحانه عملا، مش وتعالى، صدق معقول الله العظيم. هتتعب لكن ممكن افشل في بدايه الطريق واحاول مش تاني. مشكله. افشل واحاول، بس يبقى عندي لما يبقى عندي هدف كبير عايز ابقى اشهر محامي في المجال بتاعي، لازم اخد السلم خطوه خطوه. مكمل في هدفك في المحاماه، ايوه طبعا ان شاء الله، وهتفضل مكمل ان شاء باذن الله الله. ان شاء الله. ما ندمتش على الاختيار لا بالعكس، ده انا خالص؟ قلت يا ريتني كنت بديت في المحاماه من زمان. مفيش لحظه كده ولا كده ندمت لا فيها؟ والله بالعكس. تماما يعني. لا، مهنه المحاماه مهنه راقيه ومهنه محترمه، الحمد لله الحمد لله. ويعني ذات ثقل بتحس طبعا بمكانك. وبعدين المحامي لازم يبقى مش علمه قانوني بس، لازم يبقى منفتح، تمام. دارس في الطب ودارس في التاريخ ودارس في الادب ودارس في الجغرافيا ودارس في جميع في ما هو الطب المحامي الشرعي. هو المستشار، موسوعه. هو المستشار المحامي اللي في بيستشير في كل الهندسه. شيء. فعلا. ما عشان قضايا المباني لازم نفهم في الهندسه. وغير كده لو لا قدر الله لك مهندس مسؤول عن مكان برج ووجع ايوه صح هل فعلا. اتقن الكود المطلوب وفقا للرسومات فعلا الهندسيه ولا لا؟ فلازم فعلا. حضرتك تبقى عندك الحد كلام الادنى جميل يا من استاذ رضا، ما شاء الله مستمتعين معاك يا استاذ رضا. الله يخليك. طيب ازاي الاستاذ رضا بيفصل ما بين المحاماه او الحياه العمليه وما بين الحياه الشخصيه والضغوط بتاعتها؟ انا برضو المحاماه كلها ضغوط، والله المحاماه كلها ضغوط والحياه الشخصيه كلها ضغوط برضو. والحياه الشخصيه كلها ضغوط، لكن ازاي الحوار بنفصل ما بين بيفصل. الاثنين؟ يعني مثلا لكن برضو ما انت يعني الموكل ده امانه في رقبتنا. طبعا طبعا. احيانا ممكن تجي لك مكالمات كتير، احيانا بعض الزملاء يتضايقوا منها وانا احيانا بتضايق، بس برضه لازم يعني حط نفسك مكان الشخص ده، فعلا. بالذات لو انت معاه قضيه جنائيه فمرتبط روحه هيتحبس ولا ايوه هيطلع براه. لو مرتبط والله ايوه قضيه يا استاذ رضا، مش لازم بوظيفه جنائي. اداريه يا رب هل هرجع لشغل تاني فعلا. ولا هتصل وسمعتي في البلد هتتضرب. لكن ربنا بيقدرنا ان احنا بنحاول نوازن، واهل وبرضه يعني الله يكون في عون اولادنا برضه وزوجاتنا برضه متحملين العبء ده كتر خيرهم ونشكرهم والله، طبعا كتر ان خيرهم هم طبعا والله. يعني ما بيقصروش معانا في الجزء ده، الحمد ومراعين لله. ظروف عملنا. يعني احنا ربنا نتاخر يزيد. بالليل ونتاخر في طبعا. المحكمه، ولو عندك شغل في سفر في محافظات بتسافر قبلها مهنه بيوم. المستحيل. صحيح. مهنه لكن المستحيل هي ممتعه والمصاعب. يعني، طبعا طبعا، ما كناش اشتغلنا فيها وبرضه يعني. فيها عائد مادي كويس الحمد لله. الحمد لله، بس عشان الحسد، عشان ما نتحسدش بقى يا أستاذ رضا. طب استاذ رضا، لو ابن حضرتك جه وقال لك بابا عاوز اشتغل محامي؟ انا فعلا ابني الحمد لله الاولاني كريم اتخرج السنه دي من حقوق، ما شاء الله ما والبنت شاء الله، الثانيه اللهم ملك بارك. كنت عايزه تخش حقوق بس اللهم قالت لا يا بارك. بابا انا عايزه ابقى في التدريس فدخلت، فانا كنت عايز ادخل بقى الثانيه حقوق عايز تدخل كل بس ما المعاملات. والله ده حب المحاماه ما مهنه شاء الله حلوه زود. جميل. ما شاء الله. لان حتى البنت النهارده يعني النهارده الهيئات القضائيه فتحت للبنات فعلا تعيينات النيابه حتى العامه المجال والنيابه نفسه الاداريه. هنا بقى. انا برضو كنت عايز اشفق على الشباب من الوظيفه. ايوه الوظيفه برضو اي نعم عائد ثابت، لكن ممكن بتبقى مكتفه طموحات.
طبعا. لو عندك طموح الوظيفه مكتفاك، ايوه عندك افكار ممكن يبقى عايز تبدع بره، تلاقي رئيسك في العمل مكتم عليك، ايوه. لا اعمل اللي بنقول لك احنا عليه. ميزه المحاماه عندنا لا انت الحريه، عمل حر، محامي انت حر، حر في يمكن مكتوب في تفكيرك وحر البطاقه انك بتاعتنا تقبل القضيه ولا محامي ما حر فعلا. تقبلهاش. اه مش اجباري عليه اشتغل لك، لا انت مش مقتنع بقضيتك مع السلامه، لكن الموظف لازم يشتغل. تمام. فانا برضو يعني التجربه بتاعتي، يعني اي زميل مخنوق من الوظيفه ايه اشتغل عمل حر، ما تكتفش نفسك او بالوظيفه. اختار العمل اللي انت بتحبه زي ما احنا ما هو اتفقنا احيانا على كده. الحياه برضو ما بيش فيه اه اريحيه في ما بتديش الاختيار. الفرصه لكن كامله. انت خلاص مثلا اشتغلت سنه 2 3 10 وبدات فرصه انك ممكن اذا كان دارس قانون يفتح مكتب محاماه، واذا كان دارس تكنولوجيا يفتح حاجه متعلقه بالتكنولوجيا. مم. اشتغل عمل حر، ما تكتفش نفسك بالوظيفه عشان شايف ما تجيش التكنولوجيا بعد. ازاي مع المحاماه؟ ده كده احنا حضرتك لابد المحامي يتطور مع التطور. ده النهارده سؤال وزاره مهم. العدل اه بدات في التحول الرقمي، النهارده ايوه بتدخل، انا عامل مسجل انا عن نفسي على موقع النيابه العامه، تمام. وبعمل شهادات مزدوجه وصور احكام، وبتجي لي لغايه هنا، فخدمه ممتازه. ممتازه. التحول الرقمي فعلا، بدل ما كنت اقف على الجدول واقف قدام الموظف بالساعه والسيستم راح ورز الرسم في الخزنه، اه النهارده وانا في مكتبي بدخل وبدخل التوكيل بتاع الموكل والرقم القومي ورقم القضيه، وبتتسحب ايوه وبتتجبر فعلا. وادفع بالفيزا، خدمه ففي النيابه العامه دي لكن اه. نعمل التطوير اكتر. لكن انا تمام. كمحامي لازم يعني اتكيف مع التغيرات. النقابه محتاجه تطوير والله كتير. قصه النقابه دي تكنولوجي، لازم تطوير تكنولوجي عشان تكنولوجي وتطوير الكلام يكون فكري. واضح. لكن مشاكل النقابه طبعا احنا لا بنطرحها في دي الجروبات الخاصه بينا لا انا عشان بتكلم على التطور التفاهم. التكنولوجي. اه التطور مم. التكنولوجي. لكن انا كمحامي لازم ابقى متعامل معك، ما اتضايقش من التحول الرقمي. هيقول لي تمام. مش عمره ما هيستغنى عن المحامي ابدا، مهما يقول لك ده التقاضي عن بعد واعمل، لا لا بالعكس، ما انا قاعد في مكتبي وبدخل فيما بعد الفكر اللي هو التحول مم. الرقمي، اكتب مذكرتي وابعتها على موقع المحكمه تاخدها، والخصم هيبعت مذكره وتجيني، طبعا ده المدى الابعد. اه لكن انا لازم اتكيف مع الواقع. تمام. عدلت الماده 105، اه كنت اتعامل مع لسه الواقع، كنت افهم لسه الموكل اسالك بتاعي، فعلا عن الموضوع يتمسك ده. بحقك ان انا مش هتكلم غير في حضور المحامي بتاعي. وحفظ الاسم بتاع المحامي اللي هو بالظبط، اسمي عشان ما كذا يبقاش كذا. ليه حجه ان او النيابه ما احنا ممكن ننظم نفسنا كشف كده انتداب، واحد يبيت للصبح في المحكمه تمام ليها حل ويدخل يعني. رئيس النيابه ان في محامي رقم المبيت معاه. يعني تمام. فتحت التحقيق 4 الصبح انا المحامي معاك. موجود، فتحته 5 الصبح زي انا معاك. النبطشيه. تمام يعني تمام. ليها ايه؟ ليها افكار. ليها افكار. دي ممكن نطرحها ما بيننا ومن امم بعضنا في الاجتماعات الجايه ان شاء الله. بالظبط. مؤمن بالشباب. ايوه طبعا النهارده يعني، لا، أصل جيل بيسلم جيل. طبعا. اي نعم ممكن يكون حصل فتره من الفترات ما فيش تواصل من جيل لجيل، لكن مش الجيل الموجود بوجود حضرتك الله يبارك. والزملاء، شايف بسم الله ما شاء الله في طفره وفي نيه صادقه، الحمد لله. بصرف النظر عن اشخاص الحمد انتوا لله. بتدعموا الفكره، لان حاسين ان في فجوه همس زمنيه فجوه حصلت عايزين اه. نرجعها. رغم بالظبط. ان انتوا ظروفكم احسن من ظروفنا ومن ظروف اساتذتنا الكبار، عندكم تكنولوجيا متوفره، عندك ايوه المعلومه متوفره، لكن ممكن الظروف، لكن الواقع العملي بيفرض علينا ان احنا ندي فرصه للشباب. تمام. والشباب برضه ممكن يكون مندفع، يعني ياخد انا اعتبر محسوب على الشباب طبعا لسه لا مش محسوب انت فعلا من الشباب فاساتذتنا الكبار لما يلاقي الشاب عنده فكره يحتويه ويوجهه، لكن ما تمام. تصدوش. ما هو احنا بنمشي بالتوجيهات بتاعتهم، مش هينفع نمشي لوحدنا. تمام، احنا عايزينهم معانا فلازم طبعا. دور الشباب مهم، لان انتوا اللي هتقودوا القاطره مستقبلا يعني. اللهم لك الحمد. استمتعت معاك والله يا استاذ رضا والله يا استاذ هشام، بالمعلومات دي احنا بجد. اللي اتشرفنا. وعاوزين نعمل لقاءات تاني يا باشا تحت مخصصة، امرك. محاضرات مخصصة في القضاء الإداري لشباب المحامين، نختار قضية معينة ونختار مبدأ معين إن انا شاء عايز الله. بس الزميل المحامي ما اه يتعبش من القراءه والبحث العلمي ويفكر بره الصندوق. ما هي دي النصايح اللي اه، هتخليك وبعدين بقى. استخدم حستك وانت بتقرا القضيه حتى في الجنايه. يعني انا ربنا كرمني في قضيه في البراءه جبتها من خلال الضابط بيقول الساعه 4 الفجر ماشي على طريق البراهيميه، اه ومسكت الواد، فوكيل النيابه زكي بيسال المسافه كام، قال له 4 متر. 4 متر، فبرجع بالتاريخ لقيته تاريخ معين كده في عز الشتاء، دخلت على الموقع بتاع الارصاد الجويه لقيت اليوم ده شبوره كثيفه. ما مش حدش هيشوف أصلا. شبوره كثيفه ازاي؟ أيوه فرحت دخلت وسحبت درجه الحراره ودرجه الرطوبه والكثافه، والحمد لله ترفيعنا ودفعنا الحمد الدفع ده لله. باستحاله الرؤيه، وكان فيها براءه. فانت لازم يا زميلي يا محامي تشوف اليوم والتاريخ والساعه. التفاصيل الصغيرة اه، هي اللي هتفرق وشغل معانا. يعني لو في طريق ضلمه، هل الطريق ده الاضاءه بتاعته كافيه ولا لا؟ ما تشتغلش تمام. على المعطيات اللي في القضيه بس، استنبط، لان برضه القضاء الجنائي القاضي عنده يعني حريه في تكوين العقيده طبعا بتاعته. طبعا. يعني الكلام اللي بيتكتب ده بس انت خليك شاطر واجتهد والنتيجه على الله. الاجتهاد بس الاجتهاد الاجتهاد. صحيح. آخر شيء يا أستاذ رضا، بثلاث كلمات أو ثلاث جمل تدينا نصائح للشاب المحامي اللي لسه هيبتدي. بص للكاميرا. انا اي زميلي العزيز، العلم والقراءه والبحث العلمي.
العلم والقراءة والبحث، واحترام أساتذتنا الكبار، والرجوع ليهم في الحاجات اللي هي مشتبهة علينا أو في المواقف. وأولا وثانيا وثالثا المظهر لازم يكون مقترن بالجوهر، وما تكونش صدامي مع الجهات، سواء مع الشرطة سواء مع النيابة سواء مع الوحدات المحلية. انت مش عايزك تنفعل ولا تيجي يقول لك الحقونا ده محامي اتعدى على موظف اثناء تأدية عمله. اذا كان ضابط الشرطه سلاحه في جنبه، فانا سلاحي اهو، الورقه والقلم صحيح السجاد. صحيح. اخلي اكبر حد يجي يعتذر لك ويقول لك حق عليا وحقك يجي لك لغايه عندي. فمش عايزين نستخدم العنف، نستخدم العقل والمنطق والورقه والكلام. ده كلام النصايح الأخيرة للشباب. تمام. مفيش أي نصايح تاني؟ لا، ده احنا كلنا اخوات واحنا مع بعض في النقابه يوميا، وانا الحمد بتعلم لله. من اساتذتي وبتعلم طبعا. من زمايلي الشباب، وهنفضل ممكن يكون نتعلم عنده من بعضنا. معلومه انا ما اعرفهاش، طبعا. فاحنا بنكمل بعض. هنفضل نتعلم من بعضنا وهنفضل مترابطين إن شاء الله، جميع الأجيال مع جميع المحامين بني مزار. ودي كانت حكاية الأستاذ رضا الهواري معانا. انتظرونا في الحلقة القادمة وحكاية جديدة مع محامي جديد، مع هشام، حكاية من قلب كل محامي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.